السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة La Recette. اليوم جبت لكم وصفة الكيك بزوج حبات بيض فقط، يجي خفيف وبنين روعة وما فيهش مقادير بزاف، يعني كيك ساهل بالخف نوجدوه. واش حنسحقو في هذه الوصفة؟ حنسحقو زوج حبات بيض برك، نفصلو البياض على الصفار، هذاك البياض نديرو له قرصة ملح ونطلعوه بال batteur حتى يولي ثلج كيما هكا، ونجو لهذوك les jaunes d'œufs نزيدو لهم كاس سكر، نحرقو مغرفة vanille، نحركو بيها حتى يذوب هذاك السكر، نزيدو له كاس اللبن ولا رايب ولا yaourt nature ولا ياغورت اي goût يعني انت تحبيه. نزيدوه لهذاك الخليط تاعنا ونخلطو ونبداو نزيدو الزيت ونحركو بال batteur، نطلعو يعني باش الكيك تاعنا يجينا خفيف. هنا نبداو نزيدو الفرينة، ندير الكاس الاول، يعني en général نسحقو زوج كيسان، هنا نسحقو 2 paquets levure chimique، حنديروهم ونزيدو الكاس ال deuxième، نحركو ومن بعد كيما قلت لكم حيت انا هنا يدالي الكيك تاعي زوج كيسان فرينه. نبداو نضيفو هذاك البياض اللي طلعناه غير بشوية ونحركو من تحت لفوق، نديروه على خطرتين، نقسمو على خطرتين، نزيدو ال deuxième partie اللي بقات لي كيما راكم تشوفوا. شوفوا ونحركوه bien، شوفوا القوام تاعو كيفاش يجي. نديرو في ال moule تاعي، انا درت له papier cuisson هكذا، تقدري تدهنيه بالزبده وديري له الفرينة، ديريه في الفريجيدير يبرد ودهنيه بالزبده وديري الفرينة، sinon ديري papier cuisson كيما انا. ندخلو الفرن يكون سخون من قبل. هنا نوجدو يعني ال glaçage من الفوق. هنا رفدت زوج مغارف chocolat tartiné ماكسون هذيك، ودرت لها مغرفة هكذا تكون كبيرة شوية تاع الكاوكاو، ونحركو. نحمية في ال micro-ondes هذيك الشيكولا باش يعني تمشي معايا، sinon ديري في ال bain-marie ولا. ها هو الكيك تاعي من بعد ما طاب، شوفوا كيفاش يجي خفيف هشيش يهبل، يجي بنين روعة. نجي ندير له ال glaçage هذاك اللي وجدته، قلت لكم الشيكولا يعني نحموها في micro-ondes باش تنطلق معنا. voilà الكيك تاعنا يجي خفيف هايل وهشيش، ويبقى ال glaçage يعني التزيين اختياري، تقدري ديري confiture، les amandes effilées، ديري شيكولا هكا noir وديري معاها ال blanc، ديري يعني كيما الميلفاي ولا، يبقى يعني اختياري. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم وتعجبكم الوصفة، الى عجبتكم خلوا لي j'aime، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.